علي بن شيخ، تواضع كبير اظهره محرز في حواره، وقال بانه لا يمكنني ان اقارن نفسي بجيل الثمانينات. قال لك هذوك اساطير، c'est des icônes ولاعبين كبار. قال لك انا ما وصلتش بهم، mais شفت les vidéos تاعهم، كانت كرة قدم رائعه. هل هذا يزيد في قيمة لاعب مثل محرز بتواضعه، عكس بعض اللاعبين اللي ما يلحقوش المستوى تاع محرز لكنهم في كل مرة يتحدثون عن انفسهم انهم الاحسن؟ كاين بزاف les joueurs اللي عندهم la grosse tête. هو قالوا له هل، والسؤال كان هل انت احسن من الجيل تاع الثمانينات بالمستوى اللي وصلت ليه، الى انه لم يقل ابدا انه الاحسن. هذا راح يزيد في شانه. في شان محرز يعني. يزيد في شانه bien sûr. La modestie هي اللي تخليك تزيد تكبر في عيون الناس، لان c'est un joueur qui techniquement très bon، techniquement يعرف يلعب كرة القدم. donc قال هذا الكلام هذا لان jugea la valeur ces joueurs وقالها بنيتو. par contre شوف مارادونا كي بدا يهضروا عليه قال لهم شوفوا ميسي، هو il sait que مارادونا حاجه. هارب على ميسي. بولي كي يسقسيوه يقول لهم فلان. يعني c'est انت اسمح لي، انت انا خير منك، انا بعيد عليك. يقولوا لي رضوان، نقول لهم رضوان مليح، وشنو نقول خير مني، الناس يتعرف. بصح يا سي رضوان، واللي مسكين اللي كيحبسوا الكره، normalement يديروا جفنه طعام ويصدقوا ويقولوا لعبنا زهر، غلطه في، parce que كاين اللي صراو غلطه في كاين كاين اللي في وقتهم كاينين. كاين اللي صراو عندنا في النهد. كاين اللي صراو غلطه، لعبوا نجحوا بصحتهم. اللي نجح بصحته، ما نحسدوش. بصح هو يكون متواضع شويه. نعم، ما نجمش. ما الناس تعرف، الناس اللي يعرفوا البالون يعرفوا شكون اللي يعرف يلعب مليح بالون، شكون اللي ما يعرف. يعني واحد شكون اللي يجري، شكون اللي في الخروبه، كل واحد يعرفوه. شكون يرفد الكابا. كل واحد يعرفوه. donc pour revenir المحرز، محرز c'est un joueur techniquement ما شاء الله. تكلمنا عليه les débuts كاع. صح، كي جا من Le Havre ليستر. تكلموا عليه donc. mais كلامه هذا يزيد من قيمته كلاعب. يزيد في قيمته bien sûr، c'est y a pas mieux que d'être modeste، فهمني؟ تواضع، نعم. ما كاش ميسي، ياك شفتو يضربوه يسبوه، خطرات ينرفي ويسكت ويريبوندي في ال terrain برك. نقول لهم انت انا شكون؟ انا نحط لك البالونات، نبيع البالونات ونمشي لك دار بهم هذوك بالونات هذوك، فهمني؟ ballon d'or، ballon d'or. ايه، donc هذا يزيد في شانه، au contraire، وكما يقول لك هو راهو يبروغريسي de plus en plus. نعم، ويزيد. نتمناو له الخير ان شاء الله. ان شاء الله نتمناو له شيء يشرفوا محمد.